كنعرف واحد السيد، ما عرفت نقول لكم الله يرحمه ولا الله يذكره بخير، واقيلا مات الله يرحمه. هذاك السيد كان يا خويا bourré d'argent، عامر فلوس، عامر اكثر من هادشي في هاد الشهر. اي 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 اي، فين الراجل؟ الراجل سيدي، la piscine ات، طوموبيلات، الماشينات، تراكتورات، البحورات، يعني bourré d'argent. اش نقول لك، الفلوس وهو خوت، كاتبين اخوه. ولا كان مسكين شهية الاكل ما عندوش، غالب الله. نعتوني واحد الطبيب امريكاني في امريكا، مات هو الله يرحمه. يا خويا ذاك الميريكاني شحال كيعرف يهضر بالميريكانيه، كيطير كيطير يا خويا. مشى عنده الميريكان، لقاه مات مسكين. لقى واحد السيد تا هو تما في الباب، تا هو مات الله يرحمه. قال له ودي راه واحد الطبيب في الشينوا، راه تا هو يداويك. ركب مشى للشينوا، سول على ذاك الطبيب اسمه تشان غبان، تا هو مات الله يرحمه. المهم الله يرحمه ولا ما عرف الله يداويه، ما داواش مسكين. رجع ما عندوش الاكل، ما والو، شهية الاكل ما يزقاش. واحد النهار قال غادي نمشي نشوف الورش ديالي. اش نقول لكم، الورش هذاك الورش patron تيبني في واحد الورش شي 780 الف باطمه. ايه سنمشي ولا الطبيب. قال غادي نمشي نشوف واحد الصبحية باش نمشي نشوف كي ذاك الورش. مشى عندهم هذيك 4 ديال الصباح ولا ما عرفت، وقيلا 5:15، وقيلا 6 قلتوا له، ولا ما عرفت 11 وقسمين. المهم كانت 7:07 ولا ما عرفت اخويا نقول لك شي 3 لا. المهم ملي الحق عنده كانت 10 وقسمين. هذاك السيد مول الفلوس اللي ما عندوش شهية الاكل ضرب ذاك الشباب وقال له يا وليدي دخلت عليك بالله، شنو هو هذا السر اللي عندك اللي تاكل هادشي تبارك الله؟ قال يا اخويا انا هاني طالب معاشو، جابوا النهار يديه الليل. قال يا وليدي انا كنوهب لك.